السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة دائرية سهلة جدا وبسيطة لكن جميلة ومميزة في نفس الوقت. وكمان من ضمن مميزاتها إن احنا بنستخدم بقايا الخيوط، وأنا عارفة إن الميزة دي بتحبوها جدا، وأنا شخصيا بحبها جدا لأن بتوفر عليا إن الخيوط دي كلها بصراحة بستفيد منها وما برميهاش. الوحدة زي ما احنا شايفينها وحدة جميلة جدا ومميزة، بتشغلي الجزء كله الداخلي أو الزهرة الداخلية بالألوان زي ما قلنا مع بعض اللي هي بقايا الخيوط. والقاعدة بتاعة الوحدة بتكون كلها بلون واحد ثابت، ومش بتستخدمي كمية كبيرة لأن هما سطرين، بيكون سطر بالسلاسل والسطر التاني بيكون بغرز الحشو، يعني كمية بسيطة جدا بتستخدميها للقاعدة. نقدر نعمل منه اكتر من حاجه، تقدري تعملي منه شال مثلث او شال مستطيل وتقدميه، وخصوصا كمان ان احنا داخلين على موسم عيد الام، كل سنه يا رب وكل الامهات بخير وصحه وعافيه يا رب وبسلام. يعني تقدري تقدميه هدية جميلة، وكمان احنا في فصل الربيع، يعني داخلين على الربيع والصيف، المفروض ان احنا كمان بنشتغل حاجات كده الوانها مبهجة. يعني الوحدة النهاردة هتكون مميزة وجميلة، تقدري تشغلي منها بلوزة، تقدري تشغلي منها شنطة، تقدري تشغلي منها مفروشات، انك تعملي منها مفرش سفرة او مفرش للانتريه او خدادية، يعني نقدر نستغلها اكتر من استخدام. نقدر نستخدم اي نوع خيط متوفر عندنا وحابين نستخدمه سواء قطن او صوف. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اكون مجموعة من السلاسل، بستخدم معاكم خيط صوف متوسط سمك وبس ده للتطبيق، لكن زي ما قلت لكم تقدروا تستخدموا اي نوع خيط انتوا حابينه. هستخدمه مع ابرة رقم 3.5 ملم. في البداية بكون 5 سلسلة، بسيب مسافة من الخيط وببتدي الف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين. هدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية بسم الله عشان ارتفع سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها 1 2 3 4 5. هسيب الاربع سلاسل اللي في الاخر واروح لاول سلسلة، هدخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب، اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. خيط البداية بجيبه معايا في ظهر السلاسل وابتدي اشتغل داخل الدائرة اللي كوناها 12 غرزة حشو. طيب عشان اشتغل غرزة حشو لازم ارتفاعها بيكون قد ايه؟ بيكون سلسلة واحدة بس. هلف الخيط واخرج من الحلقة بسلسلة وهدخل داخل الفراغ واشتغل 12 غرزة حشو. ازاي بنشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، ما بلفش الخيط ولا حاجة لان احنا في غرزة الحشو ما بنلفش الخيط على الابرة. هدخل مباشرة داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين، 1 2. كده احنا عملنا اول غرزة حشو، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما اشتغلنا 12 غرزة حشو بروح لأول غرزة اشتغلتها اهي حرف الفي عندي، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة، اسحب الحلقة دي من تحت الحلقة اللي عندي هنا والحلقة اللي عندي على الإبرة زي ما احنا شايفين. طيب ببتدي في الراوند رقم 2 او في السطر رقم 2 ابتدي اكون غرزة كلاستر. على كل غرزة بتقابلني مكونة من 3 عمود بلفة، وال3 عمود بلفة طبعا بيكونوا بحلقة واحدة من فوق وبعد منهم 3 سلاسل. طيب بنشتغلها ازاي؟ برتفع 1 2 3 سلسلة، وفي نفس الفراغ اللي انا واقفة عنده هلف الخيط على الإبرة. انا معايا حلقة ولفيت بقوا حلقتين، هدخل الفراغ هو اللي انا واقفة عنده، هسحب الخيط وهخرج، معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا ايه؟ الحلقه الاساسيه، والحلقه دي هسيبها معايا على الابره ومش هخرجها دلوقتي. هرجع تاني هعتبر بقى ايه ال3 سلاسل دول اول عمود عندي لان انا في بدايه السطر، وايه هعتبرهم هم اول عمود، وده تاني عمود، تالت عمود. بلف الخيط بدخل نفس الفراغ هو، اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، واخلي الحلقه الاخيره معايا على الابره. طيب معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده وهقفلهم بسلسله من فوق. انا طبعا عشان دي اول غرزه عندي اضطريت اقفلها بالشكل ده، لكن كل الغرز اللي جايه هيكون ليها تقفيل تاني وهنشوف دلوقتي مع بعض. بعد السلسله اللي قفلت بيها، ودي بتكون قمه الغرزه نفسها، يعني خاصه بالغرزه مش بسلاسل المسافه اللي بعدها، بعدها باخد 3 سلاسل 1 2 3.
طيب احنا كده خلصنا او خلصنا اول غرزة عندنا. هنروح بقى لتاني غرزة، نبتدي نشتغل غرزة كلاستر طبيعية. هنا بيكون عندي ايه؟ عشان بقول طبيعية ليه؟ بيكون عندي حلقة اساسية اللي هي المفروض دايما بتكون عندي على الابرة. اما في الغرزة الاولى الكلاستر اللي عملناها ما كانش عندي حلقة اساسية، لان الحلقة الاساسية هي كانت ارتفاعي للعمود الاول. هلف الخيط على الابرة، هدخل فراغ رقم 2، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة ومعايا الحلقة الاساسية. دي الحلقة بتاعة العمود اللي احنا اشتغلناه الاول يا بنات. هرجع تاني هلف الخيط في نفس الفراغ، هدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة منه. ده تاني عمود، تالت عمود في نفس الفراغ. اصبح كده معايا الثلاث حلقات اللي هم يخصوا الثلاثة اعمدة اللي اشتغلناهم والحلقة الاساسية. هلف الخيط واخرج من 3، 1 2 3. اتبقى معايا الحلقة اللي خرجت بيها والحلقة الاساسية، هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين زي ما احنا شايفين. بعديهم باخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. نرجع نكرر في الغرزة اللي بعدها غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بحلقة واحدة من فوق. 1 2 3. معايا 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من 3، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم وبعديهم باخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. وبكمل الراوند كله لغاية ما اوصل للغرزة رقم 12 بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين الوحدة خلاص وصلنا لنهاية الراوند. في نهاية الراوند اخدت 3 سلاسل بعد ما عملت اخر غرزة كلاستر بالشكل ده. هروح فوق اول غرزة كلاستر اشتغلتها فوق السلسلة اللي احنا كنا واخدينها، بدخل وبقفل بغرزة منزل بالشكل ده. ببتدي اضيف اللون الجديد اللي هو طبعا لون النهاية. بلف الخيط حلقة على الهوا واقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. بشد الخيوط بالشكل دوت وببتدي امشي بمنزلقة لغاية السلاسل اللي هي طبعا بتقابلني في البداية. هنا انزل هسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الإبرة. هسيب مسافة من الخيط، مش محتاجة اسيب مسافة كبيرة واعملها بإبرة التنظيف، لان احنا كده كده ممكن هنشتغل عليها في بداية السطر اللي جاي. برتفع في نفس الفراغ اللي انا واقفة عنده سلسلة وابتدي اشتغل في نفس الفراغ غرزة حشو. انزل اسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو. طيب بعد ما شغلت غرزة الحشو هسيب بقى الخيوط دي هنا دلوقتي، انا مش محتاجة اشتغل عليها في السطر ده لاني انا بشتغل سلاسل حشو، فلو اشتغلت عليها ببصوا هتلاقوها باينة معاكم مش هتكون لطيفة. هنسحبها في السطر الجاي وهنشوف مع بعض ازاي. هشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هروح للفراغ اللي بعده من تحت السلاسل، انزل اعمل غرزة حشو واكرر السطر كله 5 سلسلة حشو. 5 1 2 3 4 5 وانزل اعمل حشو في السلاسل اللي بعدها. 5 1 2 3 4 5 سلسلة وحشوة، هكذا 5 سلسلة حشو 5 سلسلة حشو 5 سلسلة حشو لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. في النهاية بيكون معانا السلاسل الأخيرة. بروح لأول غرزة حشو اشتغلناها، بدخل بداخلها وباخد معايا بقى أطراف الخيوط اللي احنا قلنا هنخفيها معانا، واسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. هبتدي امشي بمنزلقة لغاية السلاسل الأولى اللي هي طبعا بعد غرزة الحشو. منزلقة وابتدي ارتفع سلسلة لاننا هنبتدي نشتغل السطر الاخير كله بغرزة الحشو وغرزة البيكوت. فوق كل 5 سلاسل بشتغل 2 حشو بيكوت 2 حشو. غرزة البيكوت بتكون مكونة من 3 سلسلة او 5 سلسلة على حسب ما انت حابة. انا اشتغلتها ب3، لكن لو حابة تطويل الطول شوية بتشتغليها 5. هبتدي، وطبعا السطر الاخير هو سطر التشبيك. اول وحدة بتشغليها كاملة بدون ما تشبكي، وبعد كده كل الوحدات اللي بتشغليها بعديها بتبتدي تشبكيها في الوحدة الاساسية. هشتغل كده 1 حشو 2 وارجع اشتغل 1 2 3. وزي ما قلت لكم تقدروا تطولوا عدد سلاسل غرزة البيكوت زي ما انتوا حابين. بعد ما اشتغلت 3 سلاسل اسيبهم، وعارف شايفين الحلقة اللي فوق غرزة الحشو اللي هي الامامية بدخل فيها، والحلقة اللي هي بداخل جسم غرزة الحشو بنفسها
بدخل بردك فيها اسحب الخيط واخرج منها. بقى عندي كده حلقتين، هخرج ايه من الحلقتين دول. كده عملنا اول غرزة بيكوت. هنزل بقى على السلاسل تاني اشتغل كمان غرزتين حشو، 1 2. هرجع على السلاسل اللي بعديهم، بروح مباشرة بدون اي مسافات، انزل اشتغل فوق السلاسل 2 حشو، 1 2، وارجع ارتفع 3 سلسلة. قبل ما ارتفع 3 سلسلة، الحلقتين اللي بدخل فيهم يا بنات اهم، الحلقة الامامية والحلقة اللي داخل جسم ايه غرزة الحشو. ارتفع 1 2 3، وانزل بقى للحلقتين اللي اتفقنا عليهم، الحلقة الامامية فرونت لوب، وحلقة اللي هي داخل جسم الحشو نفسها. هسحب الخيط واخرج من تحتهم الاتنين. اتبقى معايا على الابر حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم، او تقفليها بغرزة منزلقة، لكن انا هنا النهاردة قفلتها بغرزة حشو. هرجع على السلاسل الخمسة اشتغل كمان 2 حشو، 1 2. نكرر مرة كمان، نروح للسلاسل اللي بعدها 2 حشو، 1 2، وبيكوت مكونة من 3 1 2 3 سلسلة، وننزل نقفلها في الحلقتين بغرزة حشو، وارجع على السلاسل اعمل 2 حشو، 1 2. طيب بالنسبة طبعا لو احنا بنشغل شال مثلث، والنهاردة انا الغرض طبعا من الفيديو ان هو يكون شال مثلث، لكن زي ما قلت لكم ان الوحدة تصلح لاكتر من حاجة زي ما قلنا في بداية الفيديو. طيب ببتدي اشبك، يعني احنا هنا دي الوحدة الاولى عندي. طيب انا عايزه اشبك بقى، ان انا بشبك الوحده الاولى ارجع اشبك فيها وحدتين، ارجع اشبك من فوق 3، وهكذا 4 5 6. في كل سطر بتزوديه بتزيد عدد الوحدات معانا. طيب بما اننا هنشبك في الجهه دي، يعني دي عندي الوحده الاساسيه، فعشان اشبك اما اشبك هنا او اشبك هنا، لكن احنا لا بحب نمشي على نفس اتجاه شغل الكروشيه، فهنشبك من الجهه دي. طيب كل وحده معانا بتاخد حلقتين من غرز البيكوت، يعني بتاخد غرزتين بيكوت. هناخد حلقتين من هنا وهناخد حلقتين من هنا. هدخل اشتغل 2 حشو في البدايه، 1 2. طيب بعد كده غرزة البيكوت كانت مكونة من 3 سلسلة، هرتفع سلسلة واحدة بس منهم، وهجيب الوحدة اللي هنشبك فيها. اول وحدة طبعا هي الوحدة الاولى، بعد بقى الوحدة كده. طيب انا لما هشبك فين؟ هشبك هنا صح، لان انا ماشية جهة اليسار، فالمفروض ان يكون عندي حلقة تانية طالما هشبك في حلقتين. فباخد دي، بجيب الخيط من فوق وبرفع الوحدة نفسها زي ما احنا شايفين، الوش ده اهو، والوش عندي الناحية التانية، والظهرين ملاصقين لبعض. الاتنين اللي هشبك فيهم دي 1 1. هنزل بقى بعد ما عملت سلسلة من تحت غرزة البيكوت اللي هي المقابلة ليا، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين بغرزة حشو. ارجع اقفل غرزة البيكوت، وما ننساش النقطة دي. هدخل فوق الحلقتين اللي هما عندي غرزة الحشو اللي تحت، واعمل غرزة حشو اللي بقفل بيها غرزة البيكوت. هرجع بقى على السلسلتين اعمل غرزتين الحشو الباقيين ليا، 1 2. تاني برجع اكرر 2 حشو في الفراغ اللي بعده، 1 2، وسلسلة، واروح ادخل من تحت الفراغ التاني للبيكوت، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، هلف خيط واخرج منهم، وهاخد السلسلة رقم 3. وعفوا اذا كنت نسيتها هنا، لا يا بنات افتكروا بناخد سلسلة بعد غرزة الحشو اللي بقفل فيها في الفراغ اللي ورايا. بعد كده بقفل غرزة البيكوت بحشو، وارجع اعمل 2 حشو ايه في الفراغ اللي انا بشتغل فيه. طيب شبكت كده في اول وحدة عندي، خلاص مفروض اروح بقى للوحدة التانية، باخد منها ايه فراغين، 1 2. طيب ارجع تاني، هشتغل 2 حشو، 1 2، وسلسلة، وبروح بقى للفراغ اللي هشبك فيه، برفعه بالشكل ده، وبنزل من تحت غرزة البيكوت، اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو، وبعدهم سلسلة، والسلسلة دي تكون هي سلسلة رقم 3 في العدد معانا لغرزة البيكوت اللي احنا بنشغلها. هقفل بقى غرزة البيكوت هنا فوق غرزة الحشو الأخيرة بغرزة حشو. لو حابين تستبدلوا كل خطوات الحشو اللي فوق بمنزلقة مفيش مشكلة. المكان الوحيد اللي ما ينفعش استبدل بيه الحشو بمنزلقة هو الحشو اللي بيكون على السلاسل نفسها، لكن غرزة البيكوت تقدري تقفليها بمنزلقة، وكمان التشبيك تقدري تشبكيه بمنزلقة. كده 1 2، فاضل لنا فراغ نشبك فيه كمان. كده 1 حشو، 2 حشو، سلسلة،
هروح لاخر فراغ هشبك فيه من الخلف، هنزل من تحت البيكوت، هسحب الخيط وهخرج. يعني لو هعملها بمنزلقه بقى هسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحله اللي عندي على الابره، وبعد كده برجع اخد سلسله. ده لو انا بعملها بالمنزلقه. ارجع ادخل هنا عند الحلقتين اللي في الحشو اللي تحت، واسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقه اللي عندي ايه على الابره بمنزلقه. دي طريقه المنزلقه، والطرق اللي فاتت كلها كانت الحشو. ارجع اشتغل بقى غرزتين الحشو، 1 2 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. بكون شبكت في الوحدة الأولى الوحدتين اللي فوقيهم. طيب لما باجي أشبك بقى الوحدات اللي فوق، بيكون عندي هاخد حلقتين هنا للوحدة الجديدة اللي بحطها هنا، وبيكون عندي وحدة في النص وفي وحدة على اليسار. الوحدة اللي على اليمين بتاخد حلقتين من هنا، الوحدة اللي في النص تاخد حلقتين من هنا وحلقتين من هنا، الوحدة اللي على اليسار بتكون حلقتين اللي بعديهم من هنا، وهكذا في كل راوند بتزوديه بنفس الطريقة. طيب بنكمل بقى بقية الراوند زي ما احنا شغالين بنفس الطريقة. هكمل لغاية ما اوصل لهنا وارجع لكم نشوف احنا بنختم نهاية الشال او القطعة اللي بتشغليها ايا كان بقى هتشغليها ايه، بنختمها مع بعض ازاي. كده في نهاية الراوند خلاص بعد ما خلصت اخر وحدة عندي بقفل بغرزة منزلقة فوق او غرزة حشو اشتغلناها. طيب في النهاية المفروض ان احنا بنعمل اطار اخير للشال كله من فوق لتحت على حسب طبعا الشكل ايه الهرمي او المثلث. طيب ايه هو؟ ان انا همشي فوق غرزة المنزلقة دي فوق غرزة الحشو الاولى دي بمنزلقة، وامشي كمان بمنزلقة لغاية ما وصلت لاول غرزة بيكوت. فوق غرزة البيكوت بشغل غرزة حشو، برتفع سلسلة وبشغل غرزة حشو وارتفع 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، واروح لغرزة البيكوت اللي وراها اللي بعدها على طول واعمل حشو. ارجع 1 2 3 4 5 6 7، غرزة البيكوت اللي بعدها حشو. طيب انا هنا وصلت لاخر غرزة بيكوت، المفروض ان انا بقى ايه الاقي دي اللي هتقابلني هي دي. هاخد 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، واروح عند غرزة البيكوت دي اعمل حشو. 1 2 3 4 5 6 7، واروح لغرزة البيكوت اللي بعدها حشو، وتاني ماشية غرزة بيكوت 7 سلسلة حشو 7 سلسلة حشو 7 سلسلة حشو فوق كل بيكوت بتقابلني زي ما احنا شايفين. وطبعا بعد ما بخلص الشكل بتاعي كله انا اعتبر ان احنا خلصنا الشكل كله. هخلص انا بقى المرحلة دي كلها لغاية ما اوصل بصوا همشي 7 حشو 7 حشو 7 حشو 7 حشو 7 حشو 7 حشو 7 حشو، وهكمل بقى الوحدة دي وامشي لغاية ما اوصل للمكان اللي انا ابتديت منه وارجع لكم تاني. في نهاية الراوند بروح اقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة حشو اشتغلتها بعد ما عملت 7 سلاسل، غرزة منزلقة، وفوق ال7 سلاسل بمشي بمنزلقة عشان ابتدي اشتغل 3 حشو بيكوت 3 حشو. بعدد الغرز بشتغل يعني بشتغل 3 وغرزة بيكوت بتكون رقم 4 و3 كمان حشو يبقوا 7. هرتفع سلسلة وهشغل 1 2 3 حشو، وبعد كده 3 سلسلة 1 2 3، وهقفلها غرزة بيكوت فوق الحشو الأخيرة، وارجع اشتغل على السلاسل 3 حشو كمان 1 2 3. هروح للفراغ اللي بعده وبكرر 3 حشو بيكوت 3 حشو 1 2 3، والبيكوت مكونة من 3 سلاسل و3 حشو 1 2 3، وهكذا طبعا لغاية ما اخلص الشال كله، حافة الشال او الاطار الاخير من الشال كله زي ما احنا شايفين بالشكل ده. اذا حابين تكتفوا بالوحدات نفسها بدون ما تعملوا السطرين اللي في الاخر اللي هم طبعا بيكونوا الحافة الخاصة بالشال، مفيش مشكلة، تقدري تكتفي بس بتشبيك الوحدات مع بعضها، هي بتكون ليها حافتها الخاصة بيها. ولو هتعملوا الحافة الاخيرة هي بتكون حلوة بصراحة، انا بفضلها. لو هتعملي شراشيب ما تعمليش غرزة البيكوت الأخيرة، ركبي الشراشيب على طول في المكان دوت. ولو حتى كمان عاملة غرزة البيكوت هتركبي الشرشوبة نفسها فيها، هتكون سهلة عليكي جدا وبسيطة. أتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتنول إعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني دايما كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.